ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. ما شاء الله. أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. والله بكل شيء عليم. ما شاء الله. وعليكم السلام. ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. أولئك هم هم الصادقون.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. ما شاء الله. والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم ما شاء الله يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين ما شاء الله إن الله يعلم غيب السماوات